واحد الصعوبة كبيرة باش وجدت هذا الفيديو هذا. نهضر معكم بعفوية بلا زواق بلا والو. تحية لكم، كنشكركم بعد على التشجيعات ديالكم. هادو هما المغاربة الأحرار، الخوت، الناس زوينين، ولاد الشعب اللي كيشجعوا أي واحد باغي يدير شي حاجة زوينة. على أي ندخل في الموضوع. كما قلت راه موجود ما والو، نهضر بعفوية بلا زواق. إلياس المالكي كلشي بغى يحاربو. إلياس المالكي راه ولد الشعب، راه ماشي شي واحد فهمتيني، ولد بابا وماما ولد كذا، مع احتراماتي لأي واحد. ولكن هاد الولد هذا راه خرج من عنق أو من وسط واحد الفقر مدقع، ياك؟ ولد باب الله، يعني إنسان على قد الحال، ولكن كن فيكون. الله إلا بغاك شي حاجة كيقول لك واحد المثال كان كيقولوا الوالد الله يرحمه، كيقول لك شوف ولدي الدنيا بغات تجي راك تجي بسبيبة، ولا بغات تمشي كتقطع السناسل. وهذا الولد بقدرته قادر، الله ييسر ليه حيت قلبه زوين. إن يعلم الله بقلوبكم خيرا يؤتكم خيرا، حيت قلبه زوين. الله بإذن الله فرت دغيا يطلع. صحيح عنده أخطاء، عنده عدة كبوات، ياك بحال هكا كيقولوا له. المهم أمر نجح من سطح، أكيد حك صدقات القضية بصح، ولا معروف على الصعيد العالمي، يعني من الناس اللي كيستريميو، فهمتيني، الناس اللي كيديروا ستريم بلا ما تضحكوا لي، راه هضرت لكم بعفويه. انا راه هادشي ديال العولمه ما عادش معاه بزاف. ف صدقات ليه ولد الدرب، تحك مع صحابه قال لهم والله تصدق، وصدقات تحك معاه مهبط، يعني يسر الله تدريجيا، دقه درجه درجه، طن طن طن. هضر مع ولد الدرب دابا صافي. السيد يعني الحمد لله ولا كيجيب واحد الربح، يعني فراه والدي اكيد. ولا دربهم دبر لهذا دبر لهذا، يعني اللي في جيبه بغينا نقولوا ماشي ديالو. لدرجه نحكي لكم واحد الحكايات انتم عاقلين عليها. الحكايه الاولى، مني كان جا عنده ذاك الولد من ذوي الاحتياجات الخاصه، يعني ذهنيا، وعبدو ربيه بصريا، مكفوف ضعيف البصر والحمد لله. حتى الصراحه ما بقى ما يتشافى الدنيا والله، كاينه التابعه. جا عنده كان هو مشجع ديال الرجاء البيضاوي ذاك الولد، جا عنده قال لي راني ما عنديش، راه تقطع بي الحبال هادي طن طن طن. إلياس المالكي بالقلب ديالو الزوين صافي دار واحد الفيديو بالزربات، طن دراري تفاعل تعاونوا مع الولد كذا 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 هادي الى اخره، راه مقطع بيه الحبل. هو شنو الدري باغي يمشي يتفرج في الراجا في بركان، صافي دار لي الروده وخواف عامره، دا داك الشيء بقدرته قادر. كذلك لقى إلياس المالكي الدري في التيرار كيتشجع فرحان، يعني قال لهم اوه دوز علي هذا. وباش عرفوا قلبه زوين ماشي حاقود، تلاقى معاه عاوتاني وتهلا فيه، كساه من راسو شاد رجليه، عطاه الفلوس باش يرجع، دبر ليه مزيان، شرى ليه التليفون، هي هذيك. كذلك كنتكلموا على الجانب الانساني، القلب الزوين ديال ولد الشعب. كان جا عنده واحد المكفوف بحال عبدو ربي، والله الا كنت ناوي نمشي عنده وكنقول لهم غدا ما يسرش الله. مشى عنده حتى هو كذلك، قران ديالته كتمشي هذاك الولد مكفوف في لحظه اللي كيتفرج فيه، في لحظه انا حتى انا من المتتبعين ديال الولد، في لحظه باذن الله دبر عليه، ولات عنده قناه فيها 100,000 وكثر. يعني انت ما باغيش الانسانيه تمشي، باغي الانسان يكون حاقد، فهمتيني. وهذا الولد لو كان بغى يمشي احسن دوله في العالم يمشي لها، فلوسها برزقو، ولكن نتوما واحد النوع ديال البشر حقود، ما كتبغيو الخير، ما كترحموا، كنخليو ما تخليو رحمه الله تنزل. هذه رساله وجهتها لكم، فهمتي؟ ما تشوفوش غير السلبيات ديال إلياس المالكي، شوفوا الانسانيه اللي فيه. ونتفكر الزلزال ديال الحوز راه حط فلوس صحيحه 50 مليون وكثر، فهمتيني اللي حط، وما خافيه كان اعظم. يعني اي واحد كيدق في بابه خلاصه القول ما كيفوتوش، فوتوا لكم الدري، فهمتيني. هذوك اللي مراد في حياتكم، اللي ما عندكم والو، اللي ساق اللي ما دايرين والو في حياتكم، فوتوا لكم الدري، بالله عليكم فوتوا لكم الولد، خليه يدير الخير، راه مراتو في حياته، وفي مراتو الام ديالو، ومراتو كل المغاربه اللي كيبغيو. هذا هو الشعب، ندافعوا عليه اليوم وغدا. رساله وصلت، ميساج انفويي. السلام عليكم.